السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. وعليكم معايا السلام وحضرتك بخير يا دكتور. دكتور هبة. الحمد لله تمام. شايف الدكتورة معالي كانت معانا وراحت فين؟ ازيك يا دكتور كمال؟ الحمد لله تمام. كيف يا دكتور محمد؟ الحمد لله، الله يسلمك. طبعا استنى 5 دقايق كده على الناس تتجمع على ما الدكتورة معالي تخش بقى، هي برضه ما دخلتش لسه. وحميد انت ما عملتش كومنت على الحالة اللي بعتها لك؟ ازيك يا دكتور محمد، اخبارك إيه يا باشا؟ الحمد لله، الله يسلمك. شفتهاش لسه ولا ايه؟ لا شفتها يا باشا، وبعد المحاضره ان شاء الله هعمل الكومنت الاجابه كلها ان شاء الله. ان شاء فويس الله ان ان شاء شاء الله. الله تمام. ان شاء الله. دكتورة معالي لو ماشي يا باشا. حابة تشير السكرين ممكن تشير السكرين دلوقتي. وانا مش عارفه بس هي منين. هتلاقي في مربع اخضر تحت شير اه. سكرين، ضغط عليه هيقول لك شير، تختار السكرين اللي انت عايزاها وخلاص. تمام. ان شاء الله يعني جدول المحاضرات من بعد العيد بقى غالبا ننزله النهارده ان شاء الله. المفروض ان احنا فاضل لنا محاضرتين في الاندوكراين، محاضرة الاورال هيبوجلايسيميك دراجز والدايابيتك بيشنت نيوتريشن، والمحاضرة التانية هتبقى الكوشنج سيندروم. وإن شاء الله دول هيبقوا إن شاء الله بعد العيد، بقى خلصنا الاندوكراين وهنبدأ الهيماتولوجي بقى إن شاء الله بعدها على طول. ده بالنسبة للمحاضرات الأربع محاضرات كده لحد كده باينة أهو. تمام. باينة أهو. لسه أنا بس آه، كام دقيقة كده على ما بقية الناس تتجمع ونبدأ إن شاء الله. تمام. تمام. ماشي. وبعدين دكتور عندنا محمد. وبعدين عندنا إن شاء الله بقية المحاضرات بقى بتاعت الحد هيبقى حسب الجدول اللي إحنا متفقين عليه، وهم إن شاء الله المحاضرات كلهم يكونوا مفيدين بإذن الله. دكتور محمد، كنت عايز اسالك يا باشا على نعم. المحاضره اللي احنا كنا عاملينها بتاع الاديسون، دكتور طارق شرحها دي. بص، هو آه، إحنا كويس إنك فكرتني. هو مم. إحنا دلوقتي في عندنا اختيارين. الاختيار الأولاني إن هي المحاضرات بتترفع على درايف. المفروض إن أنا حاطط لينك الدرايف، حاطه بند فوق في الجروب، فالمحاضرات كلها هتنزل على الدرايف. وده ميزته إنك أنت مش محتاج تحمل المحاضرة على الموبايل بتاعك. يعني أنت بتفتح تشوف المحاضرة وخلاص وتقفلها. كويس. لو الناس حابة إن إحنا ننزلها على الدرايف وعلى الجروب، طبعا عيب الجروب انك انت لازم انت بتحمل، فالمحاضره كده بتتحمل عندك وتاخد مساحه، تاخد مساحه من الموبايل عندك. انما كونها على الدرايف فهي على الدرايف خلاص، فانت بتفتح الدرايف وتشوف المحاضره. فالمحاضره موجوده على الدرايف بتاع الدكتور طارق. لو احنا حابين، لو الناس حابه يعني، ممكن نبقى نعمل فوتنج بعد المحاضره. هل حابينها هتبقى على الجروب وعلى الدرايف، ولا نكتفي بيها على الدرايف؟ وفي الحاله ديت ان هي محاضرات يعني كده كده هي محاضره الدكتور ده طارق على الدرايف. انت كنت بتسأل بخصوص ده ولا بتسأل بخصوص حاجة تانية؟ اه يا باشا، انا كنت اسال على حاجه جوه المحاضره، على مم. موضوع اللي هو الكورتيزول ليفل ده. انا اه. كنت سمعت كده راي بيقولوا على موضوع الكورتيزول ليفل. احنا في العنايه اصلا العيان بيبقى فاقد موضوع السيركيديان ريزم والصباحي والمسائي، فبنستعيد عنه بالموضوع اللي هو الراندوم كورتيزول ليفل. فده ادق، لان مم. انت مش هتلاقي اختلاف. العين اصلا قاعد طول على طول في العنايه في نور، يعني صوت المونيتور ما يعتبر هو مش عارف الليل من النهار، ومبقاش عنده سيركيديان ريزم اصلا. هو مش مسألة سيركيديان ريزم، هو مسألة يعني هو ما عندوش سيركيديان ريزم فعلا، بس هو الراندوم
بلاد كورتيزول ليفل دي حاجه دقيقه. يعني انت لو انا انت دلوقتي العيان قاعد وعنده مثلا ركبته وجعته، مش ده مم. هيزود ستريس، هيزود كورتيزول. اه فهل احنا في البين. الحاله دي ناخد راندوم هيطلع زي ما لو هو نايم، اللي هو برضه لا نايم الظهر يعني؟ كويس. لا مش مم. فهو عشان كده ان هو قصه ان احنا ناخد الراندوم، لا الراندوم مش هتبقى دقيقه. عشان كده بس حضرتك يعني ما برضه موضوع صباح ومسائي ما ممكن يعني برضه مش هيبقى دقيق برضه قوي، نفس الاختلاف اللي هو بين السيركيديا ريزم مش هيبقى دقيق قوي، ولا ايه رأي حضرتك؟ هو الاساس، هو المفروض ان احنا الكورتيزول عندنا، احنا عندنا مانيفستيشن ولا لا. لو احنا بنسحب نشوف بقى اللي هي السلايفا كورتيزول او 24 اور يورين كورتيزول والسنتان تيست، خلاص ستيموليشن تيست، اه هم دول الحاجات، والاس تي اتش ليفل. يعني دي الحاجات الاساسيه ان احنا نشوف بيها، نقيم بيها اذا كان في هايبوكورتيزم ولا لا. تمام. طبعا اه السيركيديان في الاي سي يو طبعا زي ما انت قلت ما بيبقاش دقيق، انما احنا في عندنا الحاجات التانيه. اول حاجه طبعا كلينيكال مانيفستيشن. الحاجه التانيه ان هو العيان ممكن نشوف اللي هي الميد نايت ديليفري كورتيزول، او نعمل 24 اور كورتيزول، ونشوف الاس سي تي اتش ليفل، وعلى اساس الكلام ده نقيم العيان، هتشخص اذا كان في هايبوكورتيزم ولا لا. والشورت سينكتان حدد لنا بقى إن الشورت سينكتان تيست ده بيسيموليت الادرينال اللي يشوف الكورتيزول هتطلع بعدها ولا لا. اه تمام. تمام. اه تمام دكتور محمد. دكتوره معالي تبدا بقى لو هي حابه. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا ان شاء الله النهارده هنتكلم مع بعض على النون اسكالتاتوري شيست اكزامينيشن. احنا طبعا بيكرر معانا حالات الشيست كتير في الاي سي يو، سواء هايبوكسيا او هايبر كابنيا باسبابهم المختلفه، فمهم نبقى عارفين كلينيكال شيست اكزامينيشن. هنتكلم اول حاجه عن الجنرال وعشان اكزامينيشن. الامتحان كمان، امتحان ايه؟ امتحان كلينيك عشان اه تبقى كزملاء عارفه. زملاء او ماستر يعني. اه اي امتحان، امتحان تمام. كلينيكال لازم تبقى عارفه الاكزامينيشن. تمام. اول حاجه الجنرال اكزامينيشن، هنبص على العين بصه كده اجمالا يعني ككالر، هنشوف لو في ساينوزس زي حاله ريسبيراتوري فيلير، على الاي لو في جوندس، لو ليفر افكشن زي حاله الكوربالمونيل بتبقى مأثره على الشيست وعلى الليفر مثلا. هنبص على الديكيوبيتس بتاع البيشنت، لو في لاترال بوزيشن ده غالبا بيبقى مع اليونيلاترال شيست ديزيز، سواء بقى في امبايما او كده. هنبص برضو على النيك فين، بتبقى كونجستد زي حالات الكوربالمونيل، رايت سايد هارت فيلير، الماسيف بلورال افيوجن او نيوموثوركس. برضو في حالات الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز وحالات الميدياستاينال سندروم هلاقي فيها كونجستد نيك فين. بعد كده هبص على ايد العيان، هشوف لو في كلوبينج، بيبقى في الحالات الكرونيك زي الكرونيك سابيروتيف لونج ديزيز، حالات البرونكوجينيك كارسينوما، في حالات الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، وفي الانترستيشال لونج فايبروزيس والميزوثيليوم، فدي برضو نبص عليهم. بعد كده نشوف التريمورز، لو في فلابنج تريمورز زي حالة السي او 2 ريتنشن. بعد كده هشوف اللور ليمب بتاع البيشنت لو في اديمه، دي مع باقي الحاجات بقى، مع الكونجستد نيك فين وكده، يبقى برضو ممكن يكون في رايت سايد هارت فيلير او كوربالمونال. ببص على الجلاس كوكوما بتاع البيشنت وعلى المنتاليتي بتاعته، لو في البيشنت كونفيوزد او كده يبقى ممكن يكون في سي او 2 ناركوزس. ببص على الفيس كجنرال لوك، لو في بافنس في الاي ممكن يبقى معايا كرونيك باف سيمتومز، كرونيك كف. دي كده يعني نظرة ايه كان جنرال اكزامينيشن. بعد كده نبدأ اللوكال. هنتكلم الأول على اللاين بتاع الشيست. بعمل من الفرونت واللاترال والباك، وطبعا الباك اكزامينيشن مهم جدا. أول حاجة الفرونت، ببدأ في عندي الميد لاين ده بيبقى ميدل اوف ذا ستيرنم. في عندي الباراسترنال لاين بيبقى ميد واي بتوين الميد كلافيكولار لاين واللاترال بوردر اوف ذا ستيرنم. بعد كده الميد كلافيكولار لاين ده بيبقى ميد واي بتوين الاكروميان بروسيس والستيرنو كلافيكولار جوينت. تاني حاجة في اللاترال عندي anterior axillary وميديال axillary وposterior axillary. الانتيريور بيبقى في الانتيريور فولد، والميديال بيبقى في الابيكس اوف اكزيلا، والبوستيريور بيبقى في البوستيريور فولد اوف اكزيلا. في الباك عندي ميد لاين وبارا فيرتبرال وسكابيولار لاين. الميد لاين ده بيبقى في السباينز اوف ذا فيرتبرا، والبارا فيرتبرال بيبقى ميد واي بتوين الميد لاين والميديال اسبكت اوف ذا سكابيولا، والسكابيولار لاين بيبقى من الانجل اوف سكابيولا. بعد كده الاريا بتاع الشيست، بنقسم الشيست اريا، اول حاجه فرونتال ولاترال وباك. الفرونت بيبقى عندي سوبرا ميموري وميموري وانفرا ميموري. من اللاترال بفحص الابر لاترال واللور لاترال،
والباك السوبرا سكابيولار والانتر سكابيولار والانفرا سكابيولار. دي كده الاريا اللي انا محتاجه اغطيها. اول حاجه هنعمل انسبكشن وبالبيشن وبركشن، وفي طبعا اوسكالتيشن. الانسبكشن بعلق على 6 حاجات: الشيب بتاع الشيست نورمال ولا ابنورمال، الريسبيراتوري موفمنت، السكين ليجنز لو في سكارز او دايليتد فين، التريل ساين، البلسيشن وليتنز ساين. البالبيشن بتكلم على 5 حاجات: تراكية، تندرنس، تقطيع الفوكال فريمتاس، والبالبا بلويز، والاكسبانشن بتاع الشيست. كبركشن بعلق على اللونج بروبر والبير اريا والتروبز اريا والكرونج اسموس. اول حاجه الشيب، النورمال شيب بتاع الشيست ان انا الاقيه بايلاترال سيمتريكال، ويكون اليبتيكال ان شيب يعني، والترانسفيرس دايمتر بيبقى اكتر من الانتيرو بوستيرور دايمتر. ده مهم عشان في السي او بي دي الموضوع بيتغير وفي الحاجات برضه، بس كسي او بي دي يعني كاكتر حاجه كومن. بعد كده كومن ابنورماليتي، الكيفوزيس بيبقى عندي فورورد بيندنج في الفرتبرال كولم، السكوليوزيس بيبقى لاترال بيندنج في الفرتبرال كولم، والبارال شيبد شيست ده اللي هو تقريبا اكتر حاجه بنشوفها في حالات السي او بي دي، بيبقى الانترو بوستيرور دايمتر اكتر من النورمال بتاعه. وفي الفلاتنج شيست اول حاجه هنتكلم عليها البارال شيست، زي حالات الانفسيمتوس زي السي او بي دي، بيبقى عندي لها كاركتر. اول حاجه بلاقي الانترو بوستيرور اكتر من ترانسفيرس زي ما قلنا. الريبس المفروض ان هي بتبقى نورمال اوبليج، هنا بتبقى ترانسفيرس ووايد انتركوستال سبيس. بلاقي سيك شولدر بسبب ان اللنج معبيه هواء كتير في الانفيزيما، فبتزق الكلافيك اللي قدام والسكابيولا لورا، فبلاقي سيك شولدر. سب كوستال انجل بتبقى وايد، هي نورمالي بتبقى اوبتيوز حوالي 70 درجه، هنا هلاقيها وايد. والبروتروجن اوف ذا ستيرنم وكيفوزس، مش ضروري الاقيهم كلهم بس بلاقي يعني معظمهم. بعد كده كابنورماليتي برضو شيب الفانل شيست اللي هي البيكتوس اكسكافيتم، ودي لا اما كونجنتال لا اما اوكيبيشنال، واكتر كونجنتال. بعد كده وهي المور دينجرس يعني. بعد كده البيجون شيست البيكتوس كارنيوتم زي حالات الريكتس، اليونيلاترال ريتراكشن وده في حالة الفيبروز والكولابس. وبعرف ازاي ان الناحية دي فيها يونيلاترال ريتراكشن ولا الناحية التانية هي اللي بلج، يعني بعرف انهي سايد هو الديزيز على حسب الموفمنت. السايد اللي بيتحرك معايا في الريسبيريشن ده الهيلث سايد، والتاني يبقى هو ده الافكتد. بعد كده يونيلاترال بلج في حالات الافيوجن والنيوموثوركس وحالات الانفيزيما والتيومرز، دي الحالات اللي بتبقى يونيلاترال. وديت الان بي اللي هو ازاي نفرق بين الريتراكشن والبلج. بعد كده اتكلمنا اول حاجه على الشيب، هنتكلم على الريسبيراتوري موفمنت. المفروض نورمالي الريت يبقى من 12 ل 20 سايكل بير مينيت. الريزم يبقى ريجولار، الدبس بتاعها افريج، او ممكن يبقى ديب او شالو. التايبس نورمالي ابدومينو ثوراسيك ده في الميل، وفي الفيميل بيبقى ثراكو ابدومينال. الديجري اوف شيست اكسبانشن بتبقى ليميتد في الشيست ديزيز، يعني لو لقيت الاكسبانشن ده ليميتد يبقى انا كده بايه شيست ديزيز ابنورماليتي يعني. بعد كده بتكلم على الشيست وول، ببص على السكين لو في سكارز استني لو في استني استني دايليتد فين. استني. تمام تمام. احنا نعمل الكلام ده ازاي؟ اللي هو يعني ايه؟ احنا الحاجات اللي انتوا قلتيها دي يعني هنبص للعين ازاي؟ اه ازاي وانا واقفه هنبص عند على رجليه. الشيست؟ اه اه اه. يعني مش تقولي لنا، يعني قولي لنا هنعمل احنا هنلاقي ايه في الاكزامينيشن، انما احنا تمام هنكزامن ازاي؟ تمام. هنبدا هبص، هقف عند رجل العين بالظبط، وهبص على الشيب بتاع الشيست، اشوفه زي ما قلنا اليبتيكال في الشيب وسيمتريكال ولا لا، في ناحيه بلج عن التانية، في ريتراكشن. ابص على الموفمنت بتاعته. آه، كده ولا هو ايه؟ بس عند رجله ولا ايه؟ وبعدين بقى اطلع عشان اشوف الانجل والحاجات دي بايدي بالبلبيشن احنا المفروض احنا كانسبكشن. بنبص 3 بصات. تمام بصة على مستوى الشيست ما بين رجلين العيان، خلاص، يبقى تمام عينيا على مستوى التنجنشال للشيست عشان كومبير ما بين اليمين والشمال، كويس، بالناحية اللي هي الترانسفيرس، كويس. بعدين اخد بصة تانية برضو على مستوى عينيا على مستوى الشيست، ابقى نازل بركبتي كده عشان ابقى شايف من السايد بتاع الشيست، ابقى انا جنب العيان وانزل وابص كده بحيث عيني على مستوى الشيست عشان اشوف لو في بلج في الايه لونجيتودينال دايمتر بتاع الشيست. بقول مثلا ده في الابر كيرف، في الميدل كيرف، في اللور كيرف. والبصه الثالثه من فوق بقى، من فوق ديت
تخليني اشوف بقى الحاجات التانية اللي انت قلتيها، ان هو ال- الانجل، ونشوف بقى لو في فيزيت دايليتد والتراكية لو هبص عليها، لو في اي ستار اي كلام من ده. من يبقى فوق انا دي يعني انا عشان واقفه جنب العيان ولا واقفه عند راسه؟ واقف جنب العيان، واقف جنب العيان، تمام. يبقى انا واقف جنب العيان وباصص على صدره من فوق. يبقى انا تمام. ببص وانا واقف جنب العيان، بصة وانا عيني على مستوى صدره، وبصة على صدره من فوق، والبصة الثالثة ما بين رجلين العيان من تحت، ببص وانا على مستوى صدر العيان. تمام. تمام. يبقى ده احنا نعمل انسبكشن بالتشست، ونلاقي بقى في الحاجات اللي انت قلتيها دي. تمام. شكرا. بعد كده هنبص على الشيست وول زي ما قلنا دي بقى واحنا واقفين جنب العيان وببص عليه من فوق، واشوف السكار لو في دايليتد فين، لو في بيجمنتيشن. بعد كده ببص على التراكية كانسبكشن قبل البلبيشن. بشوف لو في بروميننت ستيرنوماستويد تندون على ناحية، يبقى التراكية شيفتد لنفس السيم سايد، ودي اسمها تريلز ساين. البلسيشن بشوف الايبكس لو في ابسنت يبقى ممكن يكون في حالة الانفيزيما. لو في ابجاستريك بلسيشن او ليفت بارا ستيرنال بلسيشن دي في حالات الرايت سايد هارت فيلير. بعد كده هنتكلم على البلبيشن، هنعلق فيه على 5 حاجات. وسوبرا اول حاجة ستيرنال، سوبرا ستيرنال بالسيشن برضه. تمام. يعني انا لما بعد ببص كده على البالسيشن ببص على، بدور في الاماكن ديت يعني. اه تمام يا دكتور. اتفضل. ونشوف السوبرا ستيرنال بلسيشن مع الابجاستريك. بعد مم. كده التراكية هنشوف هي كلينيكالي نورمال، بتبقى سنترال. لو شيفتد بيبقى عندي اسباب، سواء شيفتد للسيم سايد او الاوبزيت سايد. للسيم سايد زي حالات حاجه بتشد زي الفيبروزس او الكولابس في حالات النيومو ايه، زي حالات زي الفيبروز او كولابس، يعني لانج فيبروز او كده. سواء لو هي بقى شيفتد للاوبزيت سايد زي في مثلا بلورال افيوجن، في نيوموثوركس، في مثلا يونيلاترال انفيزيما. بعد كده في التركية الاكزامينيشن في حاجة عندي اسمها كريكوسترنال ديستانس. النورمال ان هي بتبقى من 4 ل 5 سم، لو هي قلت في شورتن دي بيبقى شور ساين للسي او بي دي. بعد كده التركية التاج، في عندي الكومبلساين تركية التاج ويز انسبيريشن، بيبقى فيها ايه، بيبقى فيها ديسند ويز انسبيريشن دي في حالات السيفير سي او بي دي، بس دي مش سبيسيفيك. لكن الكريكوسترنال ديستانس شورتنينج دي سبيسيفيك للسي او بي دي. بعد كده الاوليفر ساين دي معناها ان عندي التراكية التاج ويز بالسيشن، بيحصل ديسند في الكريك وكارتليج with ventricular concentration in case of aortic aneurysm، دي بتبقى في حالة الاورتيك كونتراكشن. انيوريزم. تمام. تمام. يبقى انا عندي التلاتة ساين دول في الترقية، وان هي تكون شيفتد للسيم سايد او للاوبزيت سايد. بعد كده التندرنس بيبقى اللي لو لقيت. هنعملها يعني هنكزامن ازاي، ولا يعني جاي بعد كده هنعمل اكزامينشن تراكية ازاي ولا مش جاي؟ لا مش جايباها، هي قابلتني بس انا مش جايبة، مش حاطة لها صورة. مم. طيب قولي لنا بنعمل اكزامينشن تراكية ازاي؟ ماشي. المفروض بحط الصباع اللي جنب الايبكس اندكس فينجر في مم. الاسترنال نوتش، مم. وبعدين بزق على السترنوماستويد ماسل على الناحية الرايت والناحية الليفت. المفروض الاقي على الناحيتين مسافة قد بعض، بين الترقية والسترنوماستويد من الرايت والليفت قد بعض، يبقى كده سنترال. كويس. مش عارفة وده اشرحها قوي يعني. وهو اهم حاجة في النقطة دي انك انت السوبر ستيرن نوتش يبقى كانها في، يعني انت الصابع ثابت على السوبر ستيرن نوتش، تحركيه يمين وشمال، وكأن النقطة بتاعت السوبر ستيرن نوتش دي هي نقطة الثبات بتاعك، بحيث انك بتتحركي بس الايه، الصابع يمين وشمال كده، وفي نقطة ما بتزحزحيش الصابع، لا الصابع ثابت، وبس بتحركي الاندكس كده يمين وشمال، بحيث تشوف المسافه اللي بين التراكيه والايه والتندون، يمين وشمال. وعلى اساس انه طبعا لما يكون مسافه، المكان الاضيق هو المكان اللي الشفتنج شفتد له. ناحيته طبعا، مش كده؟ اه تمام. تمام. طيب طيب وايه تاني؟ ما انت قلت شويه ساينس كده، هنعمل اكزامينشن ازاي؟ التراكيه التاك دي هنعمل اكزامينشن ازاي؟
والديستنس هنعمل اكزامينشن ازاي؟ سهلة جدا يعني. زي ما احنا احنا الصابع كده واقف قلنا زي ما هو، هنروح اه مريحينه على تراكيه. خلاص، تمام. ونخلي والعين العيان نفس. ياخد نفس. لو تراكيه الصابع سقط جوه صدر العيان، يبقى ده فيه تراكيه ارتجع، يبقى خلاص ده سي او بي دي. طيب لو ما سقطش خلاص، انا بحط صابعي. طب انا بدور على الثيرويد تحتها كريكويد. طب انا بدور لقيت اللي قدامي ثيرويد ما لقيتش كريكويد اصلا، يبقى ديت ايه؟ التراكية بتاعتنا، الساينز اللي انت قلت ان هي ايه، ده معناها ان الديستانس قليلة، هي اقل من 5 سم بتاعت الكريكو ستيرنال ديستانس. كويس، يبقى دول تمام. ساينز. مجرد انا حطيت صبعي على في مكان سوبر ستيرنال نوتس، وحاطط الاندكس بتاعي على الكريكويد او على الكريكويد عشان اشوف بقيت المسافة تبقى تقريبا شايف قد كل ايه؟ ده. خد مني اقل من دقيقه. مجرد حطيت الصابع، قست يمين وشمال، قلت له خد نفسك، وقست المسافه اللي هي بتاعه الكريكويد لغايه السوبرا ستيرنال نوتش. وطبعا لو هيبقى الاوليفر ساينز، هو طبيعي ان عين بلسيتنج طول الوقت، فانت حاطط ركيه، تلاقي حاطط صبعك تلاقي الركيه عماله تنزل وتطلع، تنزل وتطلع، تنزل وتطلع. تمام. مم. بس كده. طيب تمام. اللي بعد. طب يا دكتور محمد لو سمحت نعم، يا اتفضل. باشا، الحاجات دي يعني مهمه في الماستر ومهمه في الام دي ككلينيكال، ولا برضو مهمه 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 في كل الاوقات. يعني في كل انت الاوقات؟ مثلا لما يجي لك عيان وانت حطيت، انت بتعمله اكزامينيشن، ولقيت ان في تراكيات شيفتنج لوان سايد، كويس، يبقى انت مم. هنا ممكن يكون العيان ده بكل بساطه ده عيان جاي نيوتورك وعنده ميد بالظبط. لاين. طيب ما هو فيوجن ايه اللي خلى التراكيه شيفتد؟ اوقات كتيره، او عيان جاي بميجر انتري مثلا على وان سايد، كويس، ده ميجر انتري، وفي عندك مع البركشن في ضلمس، فانت متوقع ان هنا في ايه اللي هيعمل ديمينيجرينتري فيوجن ودمج؟ كولابس ماس حاجات فيوجن كتير. فيوجن بالظبط. فيوجن بالظبط كده. مبدئيا. خلاص، طب انت شفت تراكيه لقيت شيفت للسيم سايد، يبقى انت متوقع ان هيبقى في ايه؟ في لان كولابس اندرلاينج ايه للفيوجن فايبروزس؟ الموجود. على عكس لو لقيتها مسحوبه الناحيه الثانيه، يبقى هي اللانج مفروده والافيوجن ده ضاغط على اللانج سحبها الناحيه الثانيه. يبقى انك انت تعمل فحص بسيط جدا، ياخد منك زي ما قلت لك اقل من دقيقه. يعني التراكيه الاكزامينشن ده كله اقل من دقيقه، انك تقول حط صبعك تك تك تك، ده انت حسبت عملت اسسمنت للتراكيه. هو كويس. صوته راح؟ صوتي راح دكتور ولا محمد هو ايه؟ اللي بيتكلم، موجود الصوت موجود. اه. فهو مجرد ما انت حطيت صبعك وعملت اسسمنت يمين وشمال ومش عارف ايه، جالك تصور لباثولوجي انت هتدور عليه بعد كده. مش كل الاوقات تقدر تاخد العين تنزله يعمل سي تي، ومش كل طب قليل الاوقات يبقى الريزوليوشن بتاع الاكس راي ممتاز. يعني انت ممكن يكون عندك عيان فجاه بقى ديستريس وهو على الفنتليتور، كويس، وبعدين العيان اللي فجاه بقى ديستريس وهو على الفنتليتور ده، لقيت ان التراكيه فيه الهيستوري اللي احنا اتكلمنا فيه من شويه، فانت هتكسبت مثلا حصل لور لوب كولابس مثلا، حصل بلاج ولا حاجه قفلت. طيب هل انت عملت بقى سي تي ومش عارف من غير سي تي؟ بالكلينيكال اكزامينيشن وصلت للنقطه اللي الاخر السيح وصلها لك. فهو الهدف هنا ان احنا نعمل كلينيكال اكزامينيشن، والهدف ان احنا نحول كلينيكال اكزامينيشن لداتا. هي الدكتوره معالي راحت ولا معالي؟ زي الشبكه عندها هي اللي راحت. اه موجوده اهي دكتوره معالي. معايا؟ معلش هو الصوت كان قطع عندي فدخلت تاني. اه تمام تمام. مم. طيب الناس بقيت الناس سامعه ولا ايه؟ اه تمام. اه تمام. تمام. واضح يا دكتور، طيب الصوت واضح. طيب تمام. اه طيب تمام. خلاص، فاحنا يعني الفكره فكره ان
مجرد الاكزامينيشن ده هو ممكن اوقات كتير يحل لك مشاكل انت يعني بتقابلها في الشغل. ولو انت استنيت على ما توصل للانفستيجيشن لحل لك المشكله دي، يعني انا بعتقد ان احنا مشكله كبيره من عندنا ان احنا مش بنتعامل مع الجزء الكلينيكال بالقدر الكافي، بنعتمد على الانفستيجيشن اكتر. فاحنا كده مع بعض بنحاول نفكر بعض بالكلينيكال اكزامينشن اللي هو سواء في الامتحان او في الحياه اليوميه يفيدك ان شاء الله. طيب احنا كده قلنا هنكزامن تراكية ازاي. طيب بعد كده بعد كده هنشوف لو في تندرنس. لو على الاسترنم يبقى لوكيميا، ساتشيستد لوكيميا. لو على السبيسز الانفيزيما. لو في الريبس ممكن يكون في فراكشر او اوستومايلايتس. لو في الرايت سايد ممكن يكون في اميبيك ليفر ابس. بعد كده التكتايل فوكال فريمتس، ده عبارة عن فايبريشن في الفوكال كورد ترانسميتد عن طريق الاير واي والشيست وول عشان احسها على الشيست وول. التكنيك ازاي؟ بحط ايدي على كل الاريا اللي احنا قلناها وبطلب من العيان يقول 44 او 99، وبحس وبشوف لو في فرق بين اريا عن التانية. ايه بقى الحاجات اللي تخلي لي التكتايل فوكال فريمتس عالي؟ ان يبقى في الاريا دي كونسوليديشن او كولابس او في كافيتي سواء سوبرفيشال سراوندد بكونسوليديشن. وبعد كده بقى اقول الاذر ديزيز بيبقى فيها التكتايل فوكال فريمتس ريديوس. فيسيولوجيكالي بيبقى التكتايل فوكال فريمتس عالي في السكند رايت سبيس، لان السكند رايت سبيس فيها الرايت برونكوس از مور سوبرفيشال. كده كتكتايل فوكال فريمتس احنا هنحط ايدينا على كل الاريا، نقول لعيني يقول 44 ونشوف لو في مكان زايد فيه يبقى عندي هنا suggested consolidation او collapsed او cavity superficial surrounded consolidation. ويبقى احنا تمام. هنا برضو عايزين نقول ان بتكزامن ازاي. عندك طريقة من الطريقتين، يا اما انك تحط بطن ايدك مم. على صدر العيان، يا اما انك تحط سيف ايدك ما بين الايه الانتركوستال سبيس، الريبس. مم. ما بين الريبس. ودايما بتقارب ما بين اليمين والشمال، اليمين والشمال، اليمين والشمال. يعني ما ينفعش تحط اريا مثلا باي ايدك هنا. اريا. اه بالظبط، ياخد مثلا هنا هتعمل يمين شمال يمين شمال يمين شمال، سواء على مستوى الانتيرور او اللاترال او البوستيرور ايا كان. وتقول للعيان بقى قول 4 4 4 4 4، طبعا بصوت يكون واطي، بحيث ان هو ما يبقاش يعني يبقى انت مسموع، انا عايزه حاسه احسه اكتر. اكتر من انك سامعه. تمام. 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 اتفضل. بعد كده بحس لو في ويز. بقول للعيان ياخد نفس جامد، وبحس بايديا لو في ويز، بس احنا اكتر يعني بنعتمد عليها اسكالتاتوري بصراحه. بعد كده شيست اكسبانشن، بحط ايديا في الانجل. آه، ك... الاول بعمل من الفرونت لكل الاريا، بحط ايديا اقول للعيان ياخد نفس واحس بيزق على انهي ايد اكتر ولا الاتنين سيمتريكال قد بعض. ومن الباك بعمل سوبرا سكابيولار وانفرا سكابيولار. ايه الحاجات اللي تعملي ليميتيشن في الاكسبانشن؟ لو هو بايلاترال يبقى زي حاجات زي السي او بي دي. لو يونيلاترال يبقى الناحية اللي فيها ليميتد ممكن يكون فيها فيبروزس او كولابس. لو هو بايلاترال برضو ممكن يكون فيه برونكيكتيزس. هو برضه في الاكزامينيشن المفروض احنا اشوف. بنبقى زي ما هو في الصورة كده، بناخد يعني اريا باريا، واحنا الصابع بيبقى فري. يعني الثumb ده مش ملامس جسم العيان، اللي ملامس جسم العيان اخر حاجة البيز بتاع الثumb. الصوابع لما الجلد تاتش السول والصابعين قريبين من بعض في الميدل لاين، والصابعين مش لامسين جلد العيان، بحيث العيان لما يتحرك يبقى انت بتحس في الحركة وشايفها ان الصابع بيبقى فري في الحركة بتاعته. كويس، لان هو المفروض ان الحركة بتاعت التشيست بول لها انتيرو انترو وسيرو ولها لاترال. فانت لو انت ملامس جلد العيان يبقى انت بتتحرك مع التشيست بول، هيبقى حركة ليميتد، غير لما هو الصابع يبقى فري كده هتشوف المسافة اللي بيتحركها الصابعين بعاد عن بعض. فيبقى احنا بنلم الجلد كده، ونبقى احنا حاطين الصابعين في الميد لاين، نقول للعيان خد نفس. طبعا اللي هو هيتحرك اكتر يبقى يا اما يبقى فيه ليميتيشن في الحركه الناحيه التانيه. وناخد بقى اريا اريا بحيث ان احنا نقارن ما بين الاثنين طبعا. آه. ماشي.
بعد كده هنبدأ البركشن. التايبس اوف بركشن نوتس يا اما تمبانيك، تمام، يا اما هايبر ريزونانس، يا اما ريزونانس، يا اما امبيرد نوتس او دالنس او ستون. عموما البركشن بتاع الشيست بيبقى لايت بركشن، لان بحس حاجه سوبرفيشال، ما عدا الباك بيبقى هيفي بركشن. تمام. بركشن اوف ذا لانج من الفرونت بعمل على الكلافيكولار والانفرا كلافيكولار والسبيس ويز سبيس انتركوستال سبيس على الميد كلافيكولار لاين، ما عدا طبعا في الليفت الفورس والفيفث سبيس. بعد كده اللي بعمل على الاند بتاع الرايت سايد بلاقي فيه هيباتيك دارنس، والليفت سايد بينتهي بتمبنك ريزونانس بتاع التروبس اريا اللي عند الاستومك. كلاترال بعمل في الميد اكسلري لاين سبيس باي سبيس. في الباك ببدأ بالكرونز اسموس، بعد كده السوبرا سكابيولار، انتر سكابيولار، انفرا سكابيولار، وسبيس باي سبيس. انا ببدأ بالرايت برضو بقارنها بالليفت، يعني الفيرست انتركوستال بالفيرست انتركوستال، رايت قصاد ليفت، وهكذا. بعدين بعمل بركشن للسبيشال اريا اللي هي البير اريا والتروبس اريا والكرونز اريا. اول حاجه البير اريا، دي الاريا اللي فوق الهارت نوت كفرد باي ذا لانج. الاناتومي بتاعها بتبقى موجوده فين؟ في الفورث والفيفث انتركوستال سبيس، من الليفت بوردر اوف ذا ستيرنم للليفت بار ستيرنر لاين زي ما هو في الصوره هنا كده. بعد نورمالي ان انا بلاقيها ضلمس. الابنورمال بقى امتى الاقيها ريزونانت؟ لو في حاجه عملت اكسبانشن للشيست زي الانفيزيما، لو عندي نيوموثوركس. امتى الاقيها ضل؟ قلنا ان هي اصلا نورمالي بتبقى ضل. الضل بقى ده يبقى زياده امتى؟ في حالات الكولابس والرايت سايد هارت فيلير والبريكاردال افيوجن. بعمل لها بركشن ازاي؟ ان هو من اوتورد انورد. بس كده تمام ولا ايه؟ تمام. تمام ماشي. بعد كده تاني حاجه في السبيشال اريا تروبس اريا. تروبس اريا ديت الاريا اللي فوق الستومك، فالمفروض ان في هنا تحتها هواء، فنورمالي ان هي بتبقى تمبانك. بتبقى موجودة فين؟ في الفيفث ريب عند الميد كلافيكولار، والناين عند الميد اكسيلاري لاين، والكوستال مارجن بتاع الميد اكسيلاري لاين، وفي عند الريبس الثامن عند كوستو كوندرال جنكشن زي ما هي في الصورة كده بالظبط. عند الفيفث ريب وبعدين الناين والايت ريب، ونوصل ما بينهم كده النقطة دي. الابنورمالتي بقى بتاعتها احنا قلنا النورمال ان هي تمبانك. الابنورمالتي بتاعتها بلاقيها ضلنس امتى؟ لو ضلنس من فوق من الابر سايد كده بيبقى فيه بلورال افيوجن او بريكاردال افيوجن. لو من تحت يبقى انا عندي حاجه ميه من تحت جايه زي الاسايتس او البريجنانسي او التيومرز. لو من الرايت سايد هيباتوميجالي، ومن الليفت سايد بيبقى جاي السبلينوميجالي، او ممكن فول ستومك او جاستريك تيومر. بعد كده بتبقى امتى وايد اريا زي اللوبكتومي او سبلينكتومي، ان انا اجي احس الاقي التمبانيك ريزونانس ده اكتر من الاريا اللي احنا محددينها في السبلينكتومي والليبكتومي والشرانك الليفر او دايرة الستومك. التكنيك ازاي بعمله برضو دون من الاباب للدون وين. بعد كده الكورونس اسمس ديت بتبقى موجوده فين؟ باند اوف ريزونانس اوفرلاينج اللونج ايبكس، بتبقى موجوده عند اللونج ايبكس زي ما متوضح في الصوره كده. انتيريور بيبقى الكلافيكل ميديال تو سيرد، البوستيريور بتاعها ترابيزيوس ماسل الميديال هاف، من الميديال سايد بتاعها بيبقى الروت اوف ذا نيك. البوني بوردر بتاعتها انتيريور بيبقى عندي الميديال تو سيرد اوف ذا كلافيكل، وكابوستيريور بيبقى عندي الميديال هاف اوف سباينال اوف ذا سكابيولا، واللاترال بيبقى عندي اللاين كونكتد بتوين تو بوينت جانكشن بتوين الميديال تو سيرد and lateral third of the clavicle والجانكشن between medial third and lateral two third of the spine. المنطقة دي كده بنبقى عندي النورمال بتاعها ايه؟ ان هي ريزونانت. امتى الاقي فيها ابنورماليتي؟ سواء ان هي تبقى ضلنس في الابيكال ليجن زي التي بي والبانكوس تيومر والفريدلاين نيمونيا، وممكن برضو في الفايبروز والكولابس والبلورال سيكنس، يبقى هي نورمالي ريزونانت. وامتى الاقيها ضلنس؟ في الحاجات اللي احنا قلناها دي. التكنيك بتاعها بيتعمل فروم ذا باك والبيشنت يكون قاعد. بعد كده بقى الفاليو اوف تايتال بيركشن. التايتال بيركشن ده عباره عن ايه؟ نقول بس هنا ان هو البركشن زي ما الدكتورة معالي قالت هو لايت بركشن على معظم التشست، ما عدا الأماكن اللي احنا اكسبكتنج إن هي فيها حاجة، دي بتبقى هيفي بركشن. المهم إنك أنت عندك صابع ثابت على التشست وول، وصابع ما بيمسش. يعني دايما لما بتعمل بركشن بتعمل مثلا أنت بتعمل بركشن بإيدك اليمين، فدايما الصابع اللي بتعمل بيه بركشن في إيدك اليمين دايما بيبقى بيتحرك، ما يثبتش. يعني مش بتعمل دامبنج
للبركشن، انت حطيت صبعك الشمال مثلا في الثيرد انتركوستال اريا، بتخبط باليمين، انت لازم صبعك دايما يبقى بيخبط وينطر، يخبط وينطر، يخبط وينطر. يعني الحركه دايما جايه من الريست، مش جايه من الفور ار. الريست دايما هو اللي بيطلع وبينزل، بيطلع وينزل. ودايما زي ما اتفقنا برضو انك انت بتخبط يمين وشمال، يمين وشمال، واخد ريب باي ريب، يعني سبيس باي سبيس، يمين وشمال، يمين وشمال، وتقارن ما بين الاثنين. طبعا السيرم للبركشن بيبقى دايركت كرونكس ايه، زي ما الدكتوره معالي قالت، بيبقى من ورا، بتروح ظهر العيان، المفروض العيان نايم. يعني انت دايما تتعود انك انت بتحرك العيان اقل قدر من الحركات، لان انت زي ما الكل وكذا فرق بالبوزيتور ده الليمف نود والكلام ده، لانك انت لما هتعمل اكزامينشن تراكيه، تعمل اكزامينشن التراكيه والعين هو نايم، انما هو لما يكون اكس اريا ده هتبقى هو قاعد. فعشان كده تبقى دايما متعود انك انت تعمل في مجموعه حاجات هتعملها كامله والعين نايم، وبعدين تقعده تبدا تشتغل على ظهره. وفي النص بقى في حاجات في النص زي ايه، زي اللي هو البركشن بتاع الكونكتيري. فالمهم ان احنا يكون لايت، وبتقارن بين اليمين والشمال والحركه من الريست. طيب اتفضل. تمام. اتفضل يا هو دكتور الصوت كده معاك. واضح؟ تمام ماشي. واضح، اتفضل. تمام. بعد كده هنتكلم عن ال value of tidal percussion. الديفرنشيشن بفرق بين السوبرا او الانفرا diaphragmatic dullness، زي هنقول في الجدول اللي تحت كده، والdiaphragmatic movement. بشوف الديستانس بين اللور بوردر اوف pulmonary resonance in full inspiration والفورسد expiration في الباك بتاع الشيست. النورمال ان الدالنس عند تي 10 اتشنجد للريزونانس باي انسبيريشن. تمام. اول حاجه عندي الابنورماليتي بتاعته انفرا diaphragmatic، زي حالات الدالنس اباف تي 10 او اتشنج تو ريزونانس باي انسبيريشن. احنا قلنا النورمال ان هي يبقى الدالنس بيتبدل الريزونانس عند تي 10، هنا above تي 10. بعد كده الريفرس تايدال بيركشن ريزونانت بيكام دال اون انسبيريشن عند زي حالات الديافراجماتيك باراليسيس. بعد كده السوبرا ديافراجماتيك الدالنس above تي 10 didn't change، مش هيتغير في حالات السوبرا ديافراجماتيك. بعد كده الشيفتنج دالنس ده بستخدمه عشان افرق بين البلورال افيوجن من الهيدروثوركس باي بيركشن في 3 بلين. اول حاجه في حالات البلورال افيوجن نو تشينج، وايل ان هيدرو نيوموثوركس از تشينجد، ما بيتغيرش معايا في البلورال افيوجن، بس هيتغير في النيوموثوركس. اول حاجه الفيرست بلين اللي انا بستخدم بعمل اول حاجه بيركشن في الميد كلافيكولار لاين من اباف داون وورد لحد ما يوصل للدالنس سبيس باي سبيس. اول حاجه بسال البيشنت ان هو يقعد، وبعد كده بعمل تاني البركشن بتاعي، والريزونانس هيتحول معايا لضل، دي يبقى عندي هيدرونيموس وركس. بعد كده تاني حاجه ان انا بعمل بركشن من الاسترنم للاكسيلاري لاين لحد ما اوصل للضلس، وبعدين اسال البيشنت ان هو ينام على الاوبزيت سايد، واعمل تاني هلاقي الضلس هيبقى واعمل مكان ما انا صباعي واقف بالظبط هلاقي الضلس ده بقى ريزونانت، دي يبقى انا معايا هيدرونيموس وركس. دي شيفتنج دالنس. كده نبقى احنا عملنا بركشن لمعظم الشيست يعني او كل حالات الشيست. انا كده تمام، خلصت. شكرا دكتور معالي. طبعا احنا النهارده كان الموضوع هدف منه انه يكون مراجعه كلينيكال. كنا احنا خدنا قبل كده تشيست كونسلتيشن مع دكتور كمال، احنا بنكمل تشيست اكزامينشن كده بالانسكشن بالبيشن بالبركشن. لو اي حد عايز يكومنت يا جماعه يا ريت. هو احنا كل حاجه احنا في اخر، فاضلنا دقيقه واحده بس. تاني بقول بقى ان احنا هنعمل زي نشوف كده اذا كان الناس تحب المحاضرات تنزل على الجروب وفي الدرايف، ولا نكتفي بوجودها في الدرايف. نعمل استبيان كده، وان شاء الله الناس يعملوا تحبوا نعمل. شكرا دكتور معالي، شكرا لكم جميعا، شكرا لحضرتك. وان شاء الله نلتقي على خير شكرا يا الاسبوع دكتور الجاي محمد. ان شاء الله. شكرا يا دكتور محمد، كل شكرا، سنة وأنت طيب يا باشا. مع السلامة. والصحة.